رجعنا لكم من جديد في ايكوماج. tout de suite نمشيو نحكيو على la conférence internationale de Tokyo sur le développement de l'Afrique في Décode l'écho. Décode l'écho, le décodeur de l'économie. مدام نادية يعيش خبير محاسب ومستشارة، اهلا وسهلا بك مدام نادية. مرحبا منال ومرحبا بكل مستمعين اكسبريس اف ام. يعيشك لالا. الوغ مدام باش نرجعوا معاك جوستومون على الكونفيرونس هذه على تيكاد ولا لا كونفيرونس انترناسيونال دو طوكيو سور لو ديفلوبمون دو لافريك كي سو ديرولغا خلينا نقولوا في تونس، اللي هذا يظهر لي حاجه اعلن عليها الامباسادور نتاع اليابان هوني في تونس في عام 2022 مع العلم انه عام 2016 كانت في كينيا هكا ولا؟ كينيا اي بالضبط منال. دونك تيكاد كما قلت انت سي لا كونفيرونس انترناسيونال دو طوكيو بور لو ديفلوبمون دو لافريك. سي اون كونفيرونس انترناسيونال اللي هي تخص البلدان الافريقيه اساسا. اليوم لازمنا ناكدوا اللي تيكاد راهو سي ان فوروم بوليتيك. كي نقولوا فوروم بوليتيك معناها هي مؤتمر، هو سي ان سومي قمه اللي هو باش يضم رؤساء الدول الافريقيه. لو تيم جينيرال نتاع الكونفيرونس هذه بصفه عامه هو لو ديفلوبمون دو لافريك، تطوير افريقيا. التيكاد دونك ينظمها الحكومه اليابانيه وعندها دي زورغانيزاتور معاها اللي هما الامم المتحده، ناسيونز يوني، عندنا زاده لو بروغرام لي ناسيونز يوني بور لو ديفلوبمون والبنك مونديال. وابارتير من 2013 دونك زادت انضمت للفريق هذه دونك l'Union africaine en qualité de co-organisateur de l'événement. وهذا شيء مشجع للغايه باش انه تكون الدول الافريقيه عندها دور في تطوير كسوا الاقتصاد نتاعها ولا الدول نتاعها. افكتيفمون كما قلت انت عام 2016 دونك لو ديرولمون دو تيكاد كان في كينيا في نيروبي. هي من عام 93 التيكاد كانت تتنظم مرة كل 5 سنين، لكن ابارتيغ دو 2016 دونك ولات تتنظم مرة كل 3 سنين دو فاسون التيرني، معناها مرة في افريقيا ومرة في اليابان. وتونس باش يكون لها الشرف انه عام 2022 دونك المؤتمر هذايا باش يتنظم في بلادنا. وان شاء الله احنا كمجلس اعمال تونسي افريقي ولا كمستشارين ولا ك معناها اكتور في باش نحاولوا انه نعملوا اللي نقدر عليه باش ننشحوا القمه هذه، ونحاولوا ديما نظهروا ونرفعوا من قيمه الكفاءات والخبرات التونسيه بصفه عامه. باهي مدام نادية لهنا اللي يسمع فينا الكل جوستومون شنو الحاجه اللي تنجم تربحها ولا البروفيل اللي تنجم تخرج به تونس من تنظيم التيكاد في على ارض الوطن؟ يعني لهنا يقول القائل شنو ميزا بار اوكي فما رؤساء دول باش يكونوا حاضرين، عدد كبير من المنظمات، حاجه هي اون فا parler mais est-ce que باش يصير par exemple des investissements، est-ce que فما معناتها des projets كبار باش نشوفوهم باش يتحققوا والا باش يتم لانونس نتاعهم؟ دونك وين لو بروفيل ايكونوميك هوني؟ ميرسي على السؤال سي تري بيرتينون. فيت التيكاد لازم نأكد على حاجه اللي هي كل قمه تصير يخرج معها ان بلان داكسيون. لو بلان داكسيون هذايا قايم على 3 بيلي اللي هو الاستثمار، لا سوسيتي اي لا بي اي لا ستابيليتي. والتيكاد هي في التكوين نتاعها هي اساسا الهدف نتاعها كيفاش نجموا نستقطبوا المستثمرين اليابانيين لتونس والافريقيا بصفه عامه. على سبيل المثال باش نعطيك معناها ان شيفر معناها اللي هو انا جو لو فوا تري ريماركابل. مثلا اخر تيكاد اللي هي احنا توا هذه الدوره تسمى تيكاد 8، لكن صارت تيكاد 7 اللي هي عام 2019. التيكاد هذه نتاع 2019 صار تعهد من السيكتور بريفي جابوني بور انفستير 20 مليار دولار على 3 سنين في افريقيا. صار تعهد من اليابان باش انهم يعملوا تكوين وتأطير 3000 عبد على ان بيريود، 30,000 عبد على ان بيريود ابوبري نتاع 6 سنين. وبالتالي المؤتمر هذا مهم ومهم جدا لتونس، لانه باش يمكننا من انه نظهروا الكفاءات التونسيه
لليابانيين والافريقيا بصفه عامه، وبالتالي نجموا نتموقعوا بصفه اقتصاديه معناها في علاقه ثلاثيه الابعاد، تونس اليابان افريقيا، بامكاننا انه نستقطبوا اليابانيين في الاستثمار في تونس، وبامكاننا زاد انه نسوقوا صوره تونس في اعلى ايماج، معناها في اعلى صوره. واضح. دونك هنا نحكيو معناتها على دي انفستيسمون كبار كو سوسوا في السيكتور بريفي والا حتى معناتها بوبليك. نجمو نحكيو على بوتيتر ان نجمو نقويو اكثر الشراكه البي بي بي لي بروجي معناتها بريفي بوبليك. هو ثم دي بروغرام اللي فيهم تقويه الشراكه بين البريفي بوبليك، لكن التيكاد بصفه عامه هي الهدف نتاعها اساسا يكون في معناها مشاركه القطاع الخاص في تطوير البلدان هذوما، كو سوا معناها في السونتي، كو سوا في الادوكاسيون، كو سوا في لي انفراستركتور، ولا حتى في تطوير وتكوين الناس ولي ريسورس هيومان بصفه عامه. اليوم لازمنا ناكدوا اللي ثم دي بريوريتي. اليوم تيكاد كل مؤتمر نتاع تيكاد يعمل دي بريوريتي، واحنا كان لنا الشرف انه معناها تقابلنا مع لامباسادور دو جابون في تونس الاسبوعين الفارطين، وكنا تناقشنا على لي بريوريتي اللي باش تضمها تيكاد 8 عام 2022 في تونس، اللي هما اهم حاجه هي الصحه. دونك اليوم بعد الكريز دو كوفيد زدنا فهمنا قيمه قطاع الصحه. والبوان الثاني اللي هو الانفستيسمون بصفه عامه. واليوم تونس على خاطر ثم تكون ابيل لاجوندا 2063 اللي هو سي ان شيما ديريكتور نتاع افريقيا، كيفاش انها باش تكون افريقيا معناها قاره في الترانسفورماسيون نتاعها وتولي اون بويسونس مونديال ايكونوميك. وبالتالي هنا تونس لازم نخدموا كسوا مجتمع مدني ولا دولة رئاسة وحكومة على تنظيم القمة هذه بطريقة ناجعة من أجل تموقع بلادنا في البروغرام هذية. وأنا ديما نقول ممكن بحكم الخدمة نتاعي في أفريقيا وبحكم تجربتنا اليوم تونس نموذج نجم نصدروه، نموذج بإمكانه أنه يضيف للبلدان الإفريقية بصفة عامة، وبإمكانه أنه يكون عندها البلاد هذه نتاعنا دور فعال في تطوير المجتمعات هذه. جوستومون لهنا هل ترى مدام ناجية أنه تونس بلوزوموا حاضرة لاستقبال التيكاد، حاضرة باش تنظم الكونفرنس هذه، خاصة وأنه كما تعرف الأمور سياسيا ما زالت ماهيش مستقرة، تغير في الحكومات كل 4-6 شهور. دونك هل هذا ينجم يأثر ولا لا؟ أول حاجة لازم نكونوا متفقين على زوز ولا 3 نقاط. النقطة الأولى جزء باش نركز على مهمة القمة هذه، لأنها واحدة من أهم القمم الدولية والعالمية راهو اللي باش تكون موجودة في تونس. على سبيل المثال تيكاد فات كانت احتضنت 42 شيف ديتا، وبالتالي معناها احنا 54 دولة في القارة بما فيهم تونس. دونك إذا باش نكونوا نحتضنوا رؤساء الدول هذه لازمتنا نخدموا على رواحنا بطريقة معناها دقيقة. هذه أول حاجة مهم ياسر إنه نحاولوا نستقطبوا أكثر ما يمكن من رؤساء الدول في الفورم هذه. اثنين، لازم اليوم احنا كمجلس تونسي للأعمال معناها اللي نخدموا في إفريقيا، واحنا عندنا لي ريلاسيون تاعنا وعندنا لي بارتناريا مع في برشا بلدان باش نحاولوا نعملوا ما في وسعنا باش ننشفوها. لكن صحيح عدم الاستقرار السياسي ممكن باش يقلقنا شويه، لكن ناملوا انها وزاره الخارجيه بالكفاءات اللي فيها وبالناس الموجوده ورئاسه الجمهوريه انه نعملوا ان كوميتي دورغانيزاسيون ولا ان كوميتي دو بيلوتاج اللي هو لازم يتكون راهو من تو على خاطر 2022 راهو قريب، معناها مش على خاطر راهو الخدمه لازمها تبدا على المؤتمر هذيا على القمه هذيا من تو باش نحاولوا ننشفوها ونحاولوا فريمون اون فالوريز لي كومبيتونس اي ليكسبرتيز تونيزيان ونظهروا للعالم قيمه تونس في تطوير القاره بصفه عامه. وعلاش لا تكون عندنا علاقات نتاع استثمار ما بين اليابان وتونس، وكيما احنا نقولوا السلوغان تاعنا تونيزيا از يور جيت ويت فور افريكا. دونك نتمناو ديما تكون تونس
هي أول وجهة لكل مستثمر إن كان ياباني إن كان صيني إن كان أمريكي باش يمشي لإفريقيا يتوجه لتونس ويمشي للبلدان الأخرين. واضح. نشكرك برشا مدام نادية يعيش، خبير محاسب ومستشارة. حكينا معاك على لا كونفيرونس انترناسيونال دو طوكيو سور لو ديفلوبمون دو لافريك، لا تيكاد، اللي تصير ان شاء الله عام 2022 في تونس. مازلنا مواصلين معاكم باش نمشيو نحكيو على العالم